السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم غنتكلموا على درس جديد ديال création d'entreprise. Quelles sont les étapes pour créer une entreprise؟ هذا الكور هذا جد مهم. قبل ما نبدا نشرح لكم الكور، تابوناو في القناه باش يوصلكم الجديد ديالنا، وبارطاجيو مع اصحابكم باش كتعمل فائده. كيف كتعرفوا، التاسيس واحد الشركه كيتطلب عده خطوات ومراحل باش كيتم تاسيس شركه، وماشي بالسهل انك تكريها، خصوصا اذا كانت متوسطه او كبيره ولا حتى صغيره. اوكي، دونك هاد الكور هذا يعني كنأكد للطلبه الى فهموه مزيان غيقدروا يفهموا المانجمنت، غيقدروا يفهموا لا استراتيجيك ديال المانجمنت و لي ستركتور ديالها. دونك داك الموديول اللي عندهم غيفهموه مزيان. اوكي، دونك كنتمنى انكم تركزوا معايا، حيت هذا الكور فريمون يعني هو لا باز ديال ليكونومي، انك تفهم الكور و كتفهم بزاف ديال الامور ديال لونتربريز. اوكي، دونك les étapes de création d'entreprise. اوكي، عندنا هنايا l'introduction. Un projet de création d'entreprise est en réalité en couple homme-projet. عندنا homme-projet. تبعوا معايا مزيان. نتمنى انه يكون هذا الكور هذا واضح لجميع الطلبه. La réussite d'un projet de création d'entreprise résulte de la convergence de 4 facteurs. اوكي، كيقولوا لينا باش تكريا واحد لونتربريز كتكون عندها 4 ديال لي فاكتور اللي هما ضروريين. ليكزيستونس دان انتربرونور، المقاول، كتكون واحد كيكون ان انتربرونور مقاول porteur d'une idée réaliste et cohérente، يعني فكرة une idée réaliste يعني قابلة أنها كتحقق في أرض الواقع. اوكي، وعملية pour laquelle il envisage un ensemble de moyens adaptés à son idée, à sa personnalité et cohérentes entre eux. Les moyens، هاد les moyens كينقسموا لعدة عوامل وعدة plusieurs facteurs. عوامل يعني كتكون مادية، اقتصادية، كيكون عوامل إنتاجية، عدة عوامل كتساعد باش يتغياليزا ديك الإيدي، ديك الفكرة تتحقق. اوكي، et qui possède une compétence de direction et de gestion minimum par rapport au projet et aux moyens qu'il a retenus. Donc les compétences de direction et de gestion ضروري يكون واحد التسيير وتكون إدارة وتسيير لهاد البروجي هذا. يعني 4 ديال العوامل، 4 facteurs: entrepreneur, idée, moyens, compétences de direction et de gestion. Ok, en d'autres termes, il faut qu'il y ait cohérence entre la personnalité
du créateur d'entreprise, ses motivations, son savoir-faire, ses sources et sa situation personnelle, d'une part, et les contraintes propres au produit, au marché et aux moyens qu'il faut mettre en œuvre. D'autre part, la démarche de la création d'entreprise peut se réussir, résumer en 4 étapes: la naissance de l'idée, l'élaboration du projet, le lancement des opérations, la démarrage de l'activité. دونك في هاد الفقرة هادي شنو كيقولوا لينا؟ باش كيتم تأسيس ديال واحد لونتربريز كتكون ايضا من بين الاشياء اللي مهمه لداك الكرياتور دونتربريز، هذاك اللي كيكريي لونتربريز كتكون عنده خصو ضروري من بين يعني العوامل، من بين الامور اللي خصها تكون عنده لا موتيفاسيون، يكون عنده لو سافوار فير، لو سافوار اتر، حتى هو لو سافوار فير انه كيعرف يخدم الامور ديالو، كيعرف يدير التدبير، كيعرف يدير التسيير. اوكي، عنده اون بيرسوناليتي وعنده لي سورس ديالو. اوكي، اللي كيقدر انه يتحكم في ديك لونتربريز ديالو. اوكي، هذا في لوتر بار شنو خصو يكون ايضا بالنسبه للبرودوي؟ كتكون لو مارشي، كيكون دراسه داك لو مارشي. اوكي، باش كيقدر تكون اون ديمارش ديال لا كرياسيون دونتربريز. و يعني خص ضروري يكونوا 4 ديال لي زيتاب، يعني 4 ديال الخطوات اللي هما ضروريين واساسيين. لا نيسانس دو ليدي، يعني داك البدايه ديال ديك الفكره، او يعني الولاده ديال نقولوا انها باقا جديده. لا يعني ايدي خصها تكون لا نيسانس ديالها ضروري، فوقاش تاسست، فوقاش كانت ولمن. اوكي، بحال اللي كنشوفوا في لي زوطخ créateurs d'entreprise واللي نجحوا. اوكي، وكرياو plusieurs entreprises. اوكي، l'élaboration du projet، comment était élaboré هذا البروجي هذا وكيفاش دار وكيفاش نجح. le lancement des opérations، كيفاش كانت هذيك لي زوبيراسيون في لونتربريز، كيفاش تقسمات، كيفاش كانت لي زيتاب على كل اوبيراسيون، كيفاش كان النظام ديالها والتدبير ديالها والخدمه ديالها. اوكي، كيفاش دونك داك لو لونسمون كيفاش بدا، لو ديبي حتى لا فان ديالو باش عطاونا ان برودوي. و لو ديماراج دو لاكتيفيتي، هاد لاكتيفيتي فوقاش بدات، يعني انها كتنتج داك البرودوي في الارض الواقع، وان داك البرودوي نجح وبدا كيتباع وتغياليزا. يعني ديك الايدي عطاتنا ان برودوي، وهذاك البرودوي تغياليزا وتعطى في يعني في لو مارشي. اوكي، هذا هو لانتروداكسيون والمفهوم، يعني الريزومي كامل ديال لا كرياسيون دونتربريز. غنكمل معكم التتمه ديال الكور، وان شاء الله غادي نكمل معكم البارت الثاني ديال الكور. والمهم هو انكم تتبعوا تركزوا معايا باش ان شاء الله يعني كي كتفهموا الكور مزيان. اللي عنده شي تساؤل يقدر يكتب لي في التعاليق. دونك عندنا هنايا première phase, la naissance de l'idée. Tout projet de création d'entreprise commence par une idée, qu'elle naisse de l'expérience, du savoir-faire, de la créativité ou d'un simple concours de circonstances. L'idée prend souvent la forme d'une initiation ou d'un désir qui
s'approfondit et nature avec le temps. Il existe une variété de formes d'idées. Plus l'idée est nouvelle, plus il faudra s'interroger sur la capacité des facteurs clients à l'accepter. Plus elle est banale, plus il conviendra de s'interroger sur sa réelle utilité par rapport à l'offre déjà existante sur le marché. Donc, أول حاجة خصها تكون la naissance de l'idée. هذيك l'idée خصها تكون أول حاجة يعني par expérience عن تجربة أنها دارت هذيك l'idée وشافوها أنها تقدر تحقق في أرض الواقع. هذاك لو سافوار في أيضا مهم. لا كرياتيفيتي، أن الكرياتيفيتي ضرورية باش كنقدروا نشوفوا يعني نشوفوا أن ديك ليدي أتنجح في لونتربريز. اوكي. اوتر شوز كنشوفوا عدة عوامل أخرى اللي كتقدر تساهم في نجاح هذه الفكرة. كنشوفوا يعني بزاف ديال العوامل، منها كتكون واحد الدراسة يعني عميقة وكبيرة لديك الفكرة، وأيضا يعني كنشوفوا هذيك المنفعة اللي تقدر تعطيه، يعني كتكون هي غيال، وايضا خصها اللي خصها ضروري انها تعطي واحد المنفعه باش كيكون واحد لوفر في لو مارشي. اوكي، هذا هو المفهوم ديال لا نيسونس دو ليدي. اوكي، donc en deuxième étape, comment trouver l'idée principale. Il existe 4 voies d'accès principales. Créer à partir d'une activité connue, créer en appliquant des technologies connues à des nouvelles activités, créer à partir d'une opportunité pure, créer à partir d'une innovation. Donc 4 ديال العوامل كنقدروا نختاروا واحد الفكره او ندير واحد الفكره منهم. كنشوفوا عندك لاكتيفيتي اللي هي معروفه دارت، نقدروا نديروا منها فكره، او لا كنشوفوا لا تكنولوجي اللي دارت واللي تطورت وكنقدروا نزيدوا عليها، نشوفوا عليها ايضا دي نوفيل اكتيفيتي. اوكي، انشطه جديده اللي كتكون. ايضا الفرص اللي كتكون هي صراحه يعني اللي هي كتكون بيو، يعني اللي ما كتكونش نادرة انها تحقق. مثلا واحد الفرصة ايضا اللي هي نقدروا نستخرجوا منها مثلا واحد الفكرة ولا واحد ليدي تقدر تعطينا فكرة ايضا او ايدي. اوكي، ايضا لينوفاسيون، الاختراع كتقدر يعني كتجيك مثلا واحد ليدي فكرة تقدر تخترع منها واحد البرودوي اللي هو جديد في العالم ما كاينش. اوكي، هذه كتكون يعني شي حاجه اللي هي فريمون كتحقق ديك ليدي ولا ديك الفكره. اوكي، où peut on trouver l'idée est trouvée en observant.
من ناحية الملاحظة، من ناحية الميليو دو طرافاي، لا في كوتيديان، يعني في العمل تقدر تشوف، تاخد واحد الفكرة ديرها في بالك وتحققها وتنجح. تقدر ايضا تشوف يعني الحياة اليومية، تاخد منها واحد ليدي ولا واحد الفكرة. اوكي، او لا في ايكونوميك ولا aux autres personnes، يعني كتقدر دير يعني تشوف في بزاف ديال العوامل. تاخد هاد ليدي هادي، غادي نشرح لكم ان شاء الله يعني هاد الفقرة اللي بقات ان شاء الله في البارت 2، ونكمل لكم الكور ان شاء الله. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الكور هذا. تابعونا في القناة باش يوصلكم الجديد ديالنا، وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.